بصح ما طلعتش علينا تمشي والصوت يقول مريقل. كنا نحكيو على المدرسه القرانيه والطلبه اللي الكتاتيب، كنا على الكتاب. والشيوخ اللي كان يقرا قراني سي محمد بن عمر رحمه الله عليه، وكان الكتاب تاع بن جدو كان الكتاب نتاعو مسمى المسجد العتيق. المسجد العتيق. كان هو بمثابه كان يقري فينا، وفي نفس الوقت كما نقولوا يأذن، يرفع الأذان للمسجد. وكي يعود ثاني الإمام يعود متغيب لسبب ما، هو يصلي به. سي بن عمر كما نقولوا يؤم المصلي. متطوع ولا خدام؟ متطوع فقط. وكان كي يعود في الأذان به المسجد كان تقليدي، وكان مكبر الصوت هذا ما كانش. كان يطلع للصومعة، كانت صومعة في المسجد وراه لحد الآن. كان لحد الآن الصومعة هذيك يطلع هو في الصومعة هذيك، وفيها باب صغير يخرج للرواق تاع القبة هذيك ويطوف بها، يطوف بهذيك القبة ويعود ويصدع بالأذان، يرفع الأذان. والصوت هذا كي يروح من اليمين للشمال من الجنوب للغرب به يعم البلاد، ينتشر الصوت في الناس يكون عندهم علم بدخول الصلاة. سبحان الله. يعني هذا كانت صح تخدم من قلوبها. لا هذا ثاني تراث بقى، ثاني تراث. كان مكبر الصوت ما كانش، وكان العلا والفلان هذاك الصوت حتى البلاد ثاني كان وكان الشيخ حازم، كان الشيخ قري في ذاك الوقت، كان حازم في البلاد اللي ما مثلا ما يحفظش ولا يقل الادب تاعو مثلا على الشيخ كان يأدب بالفلاقه وبالمطرق. وكانوا الجماعه اللي كانوا يقراوا معايا في ذاك الوقت نهضر لك عليهم معليش. كان شنان الاخضر، وكان خالدي مخلوف، وكان بن عوده المسعود، وكان قدوري بوزيد، وكان خالدي عبد القادر، وكان حانشي بن يعقوب، وحانشي عبد الباقي، وصوابلي عبد القادر عبد الباقي. خالدي مخلوف كان معنا. وليداته ثاني كان يقراوا معاك؟ خالدي مخلوف لا وليدات سي محمد بن جدو محمد كان يقرا معايا، وبن جدو احمد قعد شهر وراح. الله يرحمه. كان قعد شهر وراح. وثاني شننا ما طولش معنا، اظن الجماعه اللي كانوا يقراوا معنا. بالاضافه الى سي محمد بن عمر اللي قراوا فينا ولا هو الوحيد اللي قرا؟ كي كملت عاد سي محمد بن عمر ذاك الوقت العربيه هذا كان هو طعن شوي في السن، يعني وقت 4 سنين هذا كان تم القفل للكتاب. تحولت بالعباس، العباسي بالعباس ثاني بجانب المسجد العتيق، وكملت معهم. بعدها عاد سي ثامر، ومن بعد كي عاد السنه السادسه والخامسه خطيت الكتاب، صفيت صورة الشعراء، ومن بعدها توجهت للقراءة. ايوه. تقريبا دخلت من التحقت بالمدارس. عندي كلمه قبل عندي كلمه قبل هذا راني كتبتها درك، راني مرتبك كتبتها احسن نقراها. الارتباك جاك من جاني من الضوء، جاني ثاني من هذا السكار وهذا الفلان، يعني تشرف الافكار. راني كتبتها درك خفافي نلقيها. المشاهدين هذه راه كانت شاده في راسه، ومن الارتباك هذا كنا نحطها في ورقه باش نلقيها. تفضل. بسم الله. لقد بثت الروح من جديد في جذور الدولة الجزائرية، وبسطت سيادتها على كامل التراب الوطني، وانتهت من معركة الجهاد الأصغر إلى معركة الجهاد الأكبر، معركة التدشين والتشييد لمحاربة الجهل والتخلف. اهتمت الدولة بالتعليم والصحة تحت شعار التعليم المجاني والطب المجاني، ورصدت مبالغ طائلة لهذا الغرض، وبنيت المدارس في المدن وفي القرى وفي المداشر وفي الأرياف، وشيدت المستشفيات ومراكز التكوين والمعاهد والجامعات، وسخرت أرمدة من الأساتذة من مختلف البلدان العربية
من مختلف البلدان العربية. كانت مصر ذاك الوقت وسوريا، مصر وسوريا وفلسطين الجريحة ولبنان والأردن، لتعطير هذه الهياكل. وجلبت مئات الأطباء من بعض الدول الأجنبية، خاصة الاتحاد السوفيتي ويوغوسلافيا وبلجيكا وسويسرا وكوبا، وهذا من أجل تسليح الجيل بالعلم والمعرفة. واليوم رانا جنينا الثمرة هذه نتاع المجهودات الجبارة اللي عملتها الدولة، جهينا الثمرة تاعها. واليوم راه شبابنا كله عنده شهادات عليا، وإن شاء الله نطلب من السلطات العليا إن شاء الله ما تهدرش هذه الطاقات، ما تخليش هذه الطاقات تهدر، وللعمل متواصل ان شاء الله. ان شاء الله. يعني كما نقولوا احنا مناصب، تعطيهم مناصب وما تهدرش هذه الطاقه الحيويه للبلاد. ان شاء الله يا رب، ان شاء الله الرساله توصل هذه ان شاء الله، ان شاء الله يا رب العالمين. التحقت بالمدارس 1900 عام 1970 71 هذه السنه اولى. ايه سنه اولى عند المعلم ذاك الوقت كان اعرج، يقولوا له عز الدين، ما نعرفش الاسم نتاعو. هذا اول معلم ما نعرفش الاسم نتاعو. السنه الثانيه قريتها قريتها مرحلتين، على مرحلتين معلمين. المعلم الاول شرفاوي عبد الله، والتحق بالخدمه الوطنيه انذاك، جاء في بلاصه بن بوزيد الجلالي رحمه الله عليه، الله يرحمه. والسنه الثالثه كان ذاك الوقت زادوا لنا الفرنسيه، قرينا اللغه العربيه الله اعلم عند سي صالح يونسي صالح، وقرينا الفرنسيه كانت تقري فينا زوجة طالب حمزه، وكان هذا قائد فرقه الدرك الوطني بالادريسيه. اي المدام تاعو، هذه مدام تاعو كانت تقري فينا، وهو كان قائد الدرك الوطني بالادريسيه. ومريم معلمة اسمها مريم. على كل حال ما نطقوا اسمها ولا ما فيها والو معلمها. سبحان الله، راها تاع زوج باتت تتوالم كاع. لا ماتت ربي يرحمها الله يحييها يرزقها. والسنه الرابعه كذلك قريتها عند درست عند سي صالح يونسي. والفرنسيه لا راني قلبت لك قبال. السنه الثالثه قرينا عند ابراهيمي فرنسيه، والسنه الرابعه عند اسمها مريم هذه. وفي السنه الخامسه عند الروابح جلول. السنه الخامسه عند الروابح جلول. وكان ذاك الوقت نمط التعليم من السنه الرابعه كما نقولوا حتى للسنه الاولى كان يقتصر قاع على دراسه النص والحساب واللغه اسمها والفرنسيه اذا كان في السنه الثالثه. اما في السنه الخامسه لا، كان المعلم زادوه التاريخ والجغرافيا، كان يقرينا فيها سي جلول، الاستاذ القادر سي جلول، ويقري فينا قلنا التاريخ والجغرافيا، ويقري فينا دراسه النص والعلوم. وكان ثاني يدير لنا نشاطات. وكان الفرنسيه الاستاذ شيبوطي عبد القادر. وبكري كان كان التعليم الابتدائي هذا كما تقول الارتقاء من سنه لسنه. لا دائما من سنه لسنه، هذا وبين هذا. لا كانت النشاطات بكري. كان المعلم تتوفر فيه جميع الخصوص. كانت الدراسه، النشاط، الترفيه، المسرح. يعني كان كما تقول جميع النشاطات كانت في ذاك الوقت. وكانوا ذاك الوقت النخبه يخرجوا النخبه من المدارس وتكون كاين فرق، تكون فرق للاناشيد وفرق للمسرح وفرقه كل يعني كان موزع نشاط موزع. وكانوا كيحضروا هذول يديرهم في الحفلات، المدرسيه او الحفلات اللي كانت في البلديه. على مستوى البلديه وتحضر السلطات تاع البلديه والجمهور. وكان ثاني يمثلوا حتى في الولايه اذا كانت العناصر كانت محسوبه عندها كفاءه وكان منشط كذا، كانوا يديروا التظاهرات حتى في ولايه جلفه. في الولايه. وكانوا ذاك الوقت يعطوهم الهدايا، مثلا كي يروحوا كذا هاك ممكن يعطوهم لباس،
ممكن يعطيهم قيطاره مثلا، ممكن يعطوهم يعني كتب، يعني هذه جوائز كانوا يجيبوها ويحطوها للمدرسه. وثاني تعتبر محفزات هذه الجوائز، محفزات. التلاميذ. وكان التعليم بكري نظن احسن من التعليم اكيد. هذه بالاتفاق. كان كما نقولوا الاستاذ هذا، وبين ذاك الوقت كما نقولوا حنايا كان التعليم كلاسيكي يقتصر على هذه الحوايج. يعني كانت حيويه كبيره في المدرسه الابتدائيه. وكنا في السنه السادسه كان درسني الاستاذ الفاضل صادقي الاخضر، درسني لمده 3 أشهر. ومن بعدها جانا ثاني الاستاذ الفاضل بن سليمان البشير، كملنا. وفي نفس الوقت كان الاستاذ الفاضل يوسف عطله، كان يوسف عطله يدير لنا النشاطات ويدير لنا الرياضه ويدير لنا ثاني كما تقول الرحلات هذيك المدرسيه الاسبوعيه. وكان مسكين الحاج يدرس فينا اللغه الفرنسيه. جعله بالاخضر ثاني كان مع جعله بالاخضر هذا ثاني في انا ما قراونيش، ولكن كانوا في كما نقولوا في النشاط وفن. كانوا مع دحماني، مانيش عارف اسمها، يقولوا له دحماني، وكان جعلاب وعبيكشي وكذا. هذول كانوا باعيتين اسره واحده نحس. ولكن اللي يغيب من كيغيبوا هذا الاساتذه اللي كانوا يقروا فينا احنا، هذوك يخلفوا في حصه والله يخلفوا في ساعه يعني والله. كانوا كاع داروا علينا، كاع قراونا كيما السي الطيب، كيما كاع قراونا. كان الاسره المتماسك. ايوه. كان كيتغيب المعلم الاستاذ هذاك يخلفوا الاستاذ هذاك في الحصه. كانوا يجيبوا لنا مثلا السي الطيب، سي رويني كذا. كان رويني ثاني في المسرح، سي رويني ان شاء الله ربي يشافيه، ان شاء الله يا رب، ان شاء الله ربي يشافيه. وفي عام 1977 انتقلت للمرحله الاكماليه المتوسطه. كان المدير ما كانش ذاك الوقت، كان قبل النيابه. درسنا عند المشارقه، يعني درسنا عند السوريين والمصريين واللبنانيين، يعني عند المشارقه. وكنا ثاني ندرسوا عند الاساتذه اللي من البلاد والله ما يجيبهم منا ومنا، الجزائريين. من بينهم سي الهادي قراني، اسمه الاستاذ الفاضل سي الهادي العلامه سي الهادي قراني رياضيات. سي الهادي قرا رياضيات. قراني رياضيات في هو ادب، هو يقرا الادب. هو الادب، هو نابغه في العلوم الاسلاميه والادب. وقراني انا رياضيات في ذاك الزمان. وكان سي مولاي ثاني قرانا اسمها اللغه، اسمها التربيه الاسلاميه سي مولاي. اذا كان وكان ندرجوهم ونقولوا الاساتذه ندرجوهم من السنه الاولى والسنه الثانيه. وقرينا الفرنسيه عند روابح تحمان. روابح تحمان ثاني السنه الاولى والثانيه متوسط. الاولى والثانيه متوسط. وكان نابغه روابح تحمان، يعني كان حتى يدير لنا النشاط، يدير لنا الامور يعني باللغه الفرنسيه. لا كان يدير نشاطات هاك. واللغه الفرنسيه كان علمنا اللغه الفرنسيه. ومن بعد السنه الثالثه اللغه الفرنسيه قرانا بكاي عبد القادر. نبداو باصحاب اللغه بالترتيب. والسنه الرابعه قراني مسعودي في اللغه الفرنسيه. وقراونا كاينين اخرين من الجزائر كما صداره، كما فكرون، قراونا العلوم، قراونا مثلا الرياضيات، قراونا كاع المواد اللي كان ذاك الوقت. ومن بينهم فكرون هذا كان يقرينا في التاريخ وجغرافيا وصغيري تاريخ وجغرافيا. يعني ذاك الافكار متشتته، لانني راني كنتفكر برك. راك لميت بكميه كبيره من الاساتذه. وراني ثاني كانت صارت لنا واحد كما يقولوا واحد حدث صغير كما هكا. كان فكرون اللي غري فينا تاريخ وجغرافيا في السنه الاولى. ذاك الوقت كانوا كما نقولوا الطواوير تاع اللي كانوا تاع التدريب هذوك تاع الجيش يجوا عاقبين على البلاد ويعطوا صدى كبير. اللي ميق هذوك كما نقولوا احنا الطائرات كانوا يعطوا صدى كبير. اول مره جونا في هذاك الفتره، اول مره جونا وجاو شويه، جاو كما نقولوا عاقبين عابرين على الاجواء نتاعنا. احنا كنا الطلبه التلاميذ
ملي صدر هذاك الصوت جينا تحت الطوابل. انبطاح. انبطاح، كاين اللي يخلع كاين اللي طاح. راه اسمه كان الشيخ فكرون هذا طاح من المصطبه حتى الباب هذا طاح دايخ. تبهزوا له التلاميذ راحوا ليه التلاميذ ورفدوه في هاك. كاين ناضج قالنا ظننت انه هجوم الحلف الاطلسي. كما هذه العباره هاي راهم يعرفوها الزملاء. اكيد راك رجعت بالزملاء راهم يتفرجوا فيك. رباعتهم وجماعتهم واصحابك. راه الافكار مش شتى شويه. راك رجعت بهم التاريخ. راه الافكار شوي مش شتى. ماذا بينا الزملاء اللي كانوا يتفرجوا في الحصه يعلقونا ان شاء الله، يعطونا حدث من الاحداث اللي كانت في الزمن ان شاء الله. او كان ذاك الوقت ثاني في السنه الرابعه او الثالثه جابوا لنا المدير نتاع الاكماليه كان دكاني. كان دكاني هو المدير في ذاك، وقراني شرقود اللغه العربيه في السنه الثالثه وفي السنه الرابعه، وقراني ابراهيمي محمد في السنه الرابعه ذاك الوقت مع بالصادق مولاي. فهمني؟ قراونا في ذاك الوقت. ومن بعدها طلعنا للمرحله تاع الثانويه. المرحله الثانويه قبل المرحله الثانويه ملي يطلعوا من المتوسطه للثانويه كانت تطلع بالنسبه، ما يطلعوش بالحساب المعدل. كانت النسبه ضعيفه جدا، لان كانت الاقامه كانوا كي يعملوا. كان ذاك الوقت الطلعات كما يقولوا تعملها الاقامه. كانت الناس حسب الاقامه. كانت الاقامه مش متوفره ذاك الوقت، وكانت النسبه 20% اللي يطلعوا. فهمت؟ 20% اللي يطلعوا للثانويه. 22 يعني نسبه قليله. نسبه قليله يعني تقريبا قليله كاع. ملي طلعت الثانويه كانت ثانويه في البلاد جلفه ما كانتش. ملي طلعنا الثانويه كانوا يدرسوا فينا في واحد المعهد كان تابع كان يكونوا فيه الاساتذه. ذاك الوقت عطاوه لنا. ذاك الوقت كنا نقراو فيه ونباتوا في الرايس. الرايس هي الاقامه تاعنا. حتى ذاك الوقت وجدوا لنا نتاع باللحر السعيد، ومكثنا ساعه في باللحر وكملنا. وكان ثاني المدرسين في الثانويه كانوا جبال مشارقه، وكما نقولوا اللي كانوا يقرونا في الانجليزيه والفرنسيه ثاني من جهه الهند ومن جهه سويسرا ومن جهه فرنسا وهكذا. من بين الزملاء تاعك اللي كانوا يقراو معك في الثانويه وين؟ الثانويه كنت في الثانويه كنت علمي ولا اداب؟ كنت علمي. كنت علمي. كان معايا حانشي مسعود، طاهري احمد، خضراوي، بن بوزيد، كحول بن بوزيد. وين بن بوزيد محمد، بن بوزيد محمد الطيب الجرمي. لا مش محمد الطيب الجرمي، كبير علينا. كان يقري ذاك الوقت. كان معلم، كان يقري بن محمد يعني. لا بوزيد بالقاسم. بالقاسم بالك حميدة. شوف هاي مليح راك لاباس. خيرات راك حكمت روحك شويه. شويه راني. الضوء هذا راه اللي ساطع نزهه. ايش هذا باش يشوفوا الناس منور. الله يبارك. ايوه ان شاء الله. ان شاء الله ينورهم ربي. حتى الصوره باش تقعد لك دلوا الخيط في حجر شويه. الخيط لو ليا ولا زوج في الحجر تاعو. ايوه. يا خيرات. هاي لقنا حصص ياسر باه ندربوا. اي صح. لقنا حصص ياسر باه الانسان يلقى روحه شويه. ان شاء الله الحصه الجايه تولي بعد عامين نعاودوا نرجعوا لكم ان شاء الله. اذا كانت في البقيه ان شاء الله احنا الحياه البقيه ان شاء الله. انا لحقنا للزملاء نروحوا كاين من الزملاء ثاني كاين بن يعقوب احمد ذكرته. ايوه بن يعقوب ما ذكرتوش. كاين وروابح اللي راهم ثاني راهم يشاهدوا من المشاهدين. الروابح في ربعه مش الروابح. الروابح مجموعه من الروابح. سليمان عبد الحفيظ كاع قريت معهم. التونسي كاع قريت معهم. ربي يطول في عمرهم ان شاء الله. ان شاء الله يا ربي. ومن بعد نهايه المرحله الثانويه دخلتوا المرحله تاع المسابقه. درنا مسابقه للاداره تقدمت لها 1100 وقيله هكاكين، وكان نجاح 380 في المترشحين ذاك الوقت. معناها درنا التكوين في الجفاء. المتفوقين اللي خرجوا في ذاك الوقت ماشي المتفوقين. لا كانت تكافؤ الفرص.
كان تكافؤ الفرص ذاك الوقت، كانت يعني المناصب متفوره، الامور كذا، الله تكافؤ الفرص. وكان اللي ما ينجحش في المسابقه ينجح في المسابقه الاخرى. وكاع كاع يسمى ذاك الوقت الفئه نتاعنا كاع كانت في كاع يتم داخله كل واحد وين راح، اللي راح للصحه، اللي راح للاداره، اللي راح للتعليم. يعني كان تكافؤ الفرص وكانت المناصب متوفره. وكاع جلهم كان مش كما ذاك شويه راها ناقص المناصب. التكافؤ في المستويات الدراسيه تقريبا تكافأ، اكيد تتكافئ المستوى تاع التعليم والمعلمين اللي كانوا يقروا فيكم. كانت النخبه تقري فيكم. كانوا كي تقول معلم بمعنى الكلمه، كان مربي معلم، كان مربي ويقدم المهنه تاعو كما ينبغي. كان العطاء نتاعو كما يقول، العطاء نتاعو مليح، كان العطاء نتاعو جيد. في ذاك الوقت كانت القطاعات مفتوحه كاع، كان انواع من القطاعات والتخصصات في الصحه، في التعليم، في الاداره، في الطيران، كلش كاين. حتى اللي ما حبش يخدم ذاك الوقت كلش يخطي هذه المسابقه يجي في المسابقه الاخرى، يجي كاع يتين. في ذاك الوقت الفئات تاعنا توظفت وتكونت. كان قبل ما تدخل كما نقولوا كي تكمل نهايه الدراسه هذيك وكي تربح، يعني كما الانسان المسابقه يجيز هذيك يديروا له التكوين هذاك، ومن بعدها يرسلوك للادارات. والله كان لازم التكوين. ذاك التكوين ما كانش دير مسابقه طول واعمل هكذا، لكن كاش منصب زوج يروح كذا هذا. لا، بكري كان بالتكوين، يعني راني نقول لك محسوب كان التعليم بكري كان حاجه اخرى ماهوش كما هذا الوقت. عندنا تعليق هوين اللي يظهر لي في الشاشه اللي راه تقابلني، ممكن التليفونات الاخرى راهم يلحقوا تعليقات، لكن التعليق اللي راه يوصلني هنا نقراهم من بعد نطرقوا للتعليقات الاخرى. كاين نذير جوال قال لك كاين المعلم بمعنى الكلمه في ذاك الوقت. فعلا من بين المشاهدين كاين المعلم بمعنى الكلمه، عكس والله نقولوش عكس. لا كان نقولوش عكس. كان هو الاب، كان الاب والمربي. نحكم مقارنة حتى بالوقت هذا. حتى في ذاك الوقت كنا بعض المعلمين والاساتذه نسقطوا عليهم شخصيات في الافلام كما يقولوا المصريه، الشخصيات القديره والقويه نبص عليهم اللي كانوا محسوب يدرسوا دراسه زينه يعني. وكان ذاك الافلام كي تجينا ذاك الافلام نتاع كما نقولوا نتاع الافلام العربيه القحه، يعني كما نقولوا ابا العتاهيه، وكما نقولوا الافلام الدينيه وكذا اللي تقدم الرسائل. كنا هذاك بعض المعلمين نمثلون بهذوك الممثلين، كانوا يعطوا علم ويعطوا ادب ويعطوا بلاغه ويعطوا كل شيء. نذير جواد راه عاود قدم الرساله، قال لك راني في باريس، تحيه لكم كبيره. مشاهد من باريس، من فرنسا. نحيي خاوتنا كامل اللي في فرنسا وفي باريس. ان شاء الله رانا دايرين هذه الحصه باش نعطيكم ريحه من ريحه البلاد. شكرا، بارك الله فيك نذير. نواصل ورانا حبسنا. في ذاك الفتره اللي كنت تقراوا فيها تخرجوا فيها، كان تقسيم الاداري الجديد. كان التقسيم الاداري الجديد بالنسبه اسمها البلديات في 85، واللي انشا عليها البلديات تاع المنطقه هذه، منها بن يعقوب ومنها الدويس ومنها يعني هذا وعين الشهداء وكذا. هذوك كي تفتحوا هذه البلديات اطلهم بنا حنايا. هذا ذاك الوقت رحت للدويس شديت 8 شهور امين عام. 8 شهور. ولكن بها البلاد صغيره وبلديه صغيره. كما نقولوا حنايا ما نفحدش فيها المقعد، يعني كانت صغيره شويه. درت التحويل ورحت البلدي تشارك كاتب عام. كاتب عام ذاك الوقت. كاتب عام. ذيك الفتره وين اللي كان رئيس البلديه؟ كان رئيس البلديه الشيخ الحاج بن نعوم المخلط. وكان ثاني جعفر بن الاخضر رحمه الله عليه. كاين واحد اسمه وكان فيلم صالح فيلم. هذول كلهم خدمت معاهم. وفي من بعد ترقيت المتصرف اداري. متصرف اداري في عام 2000. متصرف اداري. وفي نفس الوقت كنت امين عام. يعني التسميه كانت تسميه امين عام. هاي عندي هنا ماذا بك اعطيني هنا ماذا بيجي هنا شوف. وراه شوف. ايوه.
هذا تاع الامان، شوف هذا تاع الامان العام، هذا شوف لازم قبل هذاك التسميه امين عام، يسمى كذاك بصفته امين عام البلديه. اي هاي وين الاولى يسمى السيد بشير كحول بصفته امين عام البلديه. وش من عام هذه؟ 2000 وغيره 697 الشارف في 1992 92 كنت امين عام ذاك راه يتصل ثاني خونا نذير قال لك انا اخي طماطيه الطاهر ربي يرحمه. ربي يرحمه، كان زميلي. هذا كان زميلي الطاهر، كان زميلي وكان امين عام لبلديه القديد. الله يبارك الله سبحان الله. شوف حسن الصدق. هذا طماطيه اللي قال لك راني من باريس خوه سبحان الله. اخي طماطيه الطاهر هذا كان زميلي، كان كاتب عام في الدويس، كان عام في الدويس وفي القديد. في القديد كان يعطيك الصحه المعلومات هذه نذير. في عام قلنا 2000 كنت متصرف إداري رئيسي، وفي 2016 قبل لا تكون متصرف مستشار خرجت للانتري. خرجت كنت كان ذاك الوقت جانا هذا التقاعد النسبي. كنت لسه يعني كنت نوجه في الملف باه كما بيقولوا باه نترقى متصرف مستشار. ديت رئيسي عندي هنا انا المستشار ما ديتهاش لسه، قلت نوجد في الملف. كي جاء هذا القانون هذا يعني غادرت المؤسسه، قلت يا ودي ما قدرتش لان البلديه صعبه جدا. صعبه. المتصرف المستشار هذا وش يقدر المناصب اللي يشد؟ يشد كل شيء. مثلا ممكن اذا كانت سيرته زينه حتى يشد والد ويشد حتى رئيس دايره. اذا كانت السيره نتاعو زينه في المجتمع وكانت يعني وكانت شخصيته يعني مليحه وكذا كذا، يشد حتى والد، يشد حتى رئيس دايره، لكن بشرط يكون متخرج من المدرسه العليا. احنا رانا مش متخرجين من المدرسه العليا، ما نقدروش. ما حد احنا ما نقدروش. احنا نقدروا على يعطونا الوظائف اللي شوي اقل من رئيس الدائره، وهم يقدروا من رئيس الدائره اللي يكون كان في المدرسه العليا الاداره. هذا الفرق بيناتنا فقط. احنا كسبناها بالخبره وهم ذاك الوقت بالتعيين. هذا الفرق. تقريبا هذه حياه العمليه. وما حكيناش ثاني على الوالد اللي كان النهج تاعو كان متفتح. الوالد تاعك كان متفتح وكان حارس في الدائره. كان حارس في الدائره وزار البيت وتوفى في 2000 بعد عامين توفى. نحكوا على الحياه سي بشير. قبل كذا كان هنا شويه تاع معليش تاع المندوبيه هذه تاع ثاني من فين عطاوني المندوب. عندك هنا هذه تاع يكلف هنا تاع المندوبيه، كلفوني بالمندوبيه. هذه كلفوني بالمندوبيه في الفتره نتاع انتهاء العهده. هنا في انتظار تقديم الاقتراح من طرف السيد رئيس الدائرة الشارف لتشكيل المندوبية التنفيذية. أيوة. باقتراح من السيد مدير التعليم والشؤون العامة. يقرر كحول بشير الأمين العام لبلدية الشارف بتسيير المصالح. مش من عام 95 راه مش باينه زين في 95 في جوان 95 صحيت 6 جوان 95. وهذه هنايا هذه تشكرات هنايا ثاني على كل حال. تشكرات تاع الوالي من اللي جاك عندك. تشكرات تاع مفتش العام ونتاع هاي ونتاع المندوب. نكتفوا قبل هذا ما عندي عليه نزيد نعمل كذا هاك. لا هذا رانا ماشي. هذا راه كي نحكوكم هاك وهذا الحصه. ايوه باش الحاج تولي عندك خبر. هذه راه للاجيال ان شاء الله الجايه ان شاء الله. باش قال هذا سيره رجل من الرجال اللي كانوا في زنينه واللي قاموا بزنينه. وثاني للاحفاد راه تقعد للتاريخ هذه الحصص ان شاء الله. هذه شهاده تقدير وعرفان وتقدير من خلال الزيارة الميدانية التي قادتني لبلدية الإدريسية بالضبط. وين هذايا رئيس مصلحة المستخدمين للبلدية الإدريسية تحت إشراف السيد رئيس الدائرة الإدريسية.
روح المبادرة التي تبذلونها للارتقاء بهذه المصلحة لما تصب إليه؟ السطر الأول. أي مصلحة تسيير المستخدمين انبهرت مما لاحظته من التنظيم المحكم الصحيح للتسيير، وكذا روح المبادرة التي بذلتموها للارتقاء بهذه المصلحة لما نصبوا إليه، وعليه أتقدم لكم بجزيل الشكر والعرفان، متمنيا لكم المزيد من النجاحات في مهامكم الإدارية. وهذه عن الوالي وبالتفويض منه للمفتش العام للولاية أجمل بن عامر. أجمل بن عامر. وهذه ثانية هنايا، هذه تاع تشكرات ثانية أخرى. تشكرات من طرف هذا السيد كحول البشير بمناسبة انتهاء مهامي بصفة مدير للتنظيم والشؤون العامة لولاية الجلفة. يشرفني أن أتقدم لكم بأسمى معاني التقدير والاحترام على المجهودات التي بذلت من طرفكم وكذا الموظفين خلال فترة إقامتي معكم، راجيا لكم وافر الصحة والهناء والمزيد من الجهد والعطاء في خدمة الوطن. تقبلوا مني فاق التقدير والاحترام. قريشي محمد بشير. على كل حال هذا المسار تاعي تاع المسار المهني 1996 أوت. هذا من بين المسار أعطانا تقريبا هذا ألبوم كامل. هذا يعني هذا راه حافظ فيه كامل الأمور تاعي اللي كانت في البلدية في المسار المهني تاعي وأحوالي الشخصية. ربي إن شاء الله يعني هذا دايروا هذا وخليه كما يقولوا للذكرى. إن شاء الله هذا عينه بركة. وشوفوا الناس كراها تخدم وش تلقى النشاط تاعها. معناها هذه ثاني تقريبا نصيحة للأجيال هذه إن شاء الله. هذا بها العمل تاعها تخدم كما ينبغي. ورانا واصلين. حكينا كنا نحكوا على الوالد ونحكوا على ماذا بينا ثاني نحكوا شويه ثاني ماذا بينا مواضيع تتشتت وننوعوا باش معليش الزبده من عندك. معليش ان شاء الله راه قلت لك راه الضوء هذا مرتبط بالعالم ولكن شتت لي الافكار كاع. معليش انا نحاول كاش ما البدايه مش كما درك. البدايه كانت شويه من الارتباك ذكرك، ولكن راحت البدايه كانت المقدمه كنت المقدمه موجد فيه راني نصها خليته ما نصها خليته. نستفيدوا من تجربتك في الحياه والمرحله اللي واكبتها هذه نستفيدوا منها اكثر من المقدمه ان شاء الله. والله الناس راه تعرفك وعارفه طبعك وعارفه واش لا بد حتى عارفه واش راكينا في القلب. ذوك احبابي كاع. اي الله يبارك. حكينا على الفتره اللي زنينا بكري، احكي لي عليها شويه. الإدريسية في الزمن تاع السبعين. إيه. الإدريسية كانت حضارة في السبعين. زنينة كانت حضارة. وكان الشعب والمواطنين تاع زنينة كانوا كاع يخدموا، ما كانش اللي يخدم على الدولة، كاع سلاطين على نفوسهم يخدموا على نفوسهم. فهمتها؟ كان اللي تاجر اللي يخدم في دار كل شيء، واللي مربي مواشي كاع الناس لاباس عليها. حتى وكاين نقص شويه، لكن الإدريسية حضارة. نحكي لك شويه عليها. نحكي لك مثلا الثروه الحيوانيه نتاعها. وكان عندنا المنبع نتاع العين تاع البساتين. كانت كما نقولوا القطعان الماشيه كيجوا يصدروا فيها يوردوا فيها احنا نقولوا لا تنتهي من الصباح حتى العشوة، قطعان وراء قطعان. وكان الراعي تاع القلم هذا يسرح ويقود هذيك القلم بالخيل، كان دائما مبتطي الخيل. فهمتها؟ للعده تاع المواشي المواشي كانت كما قلت لك صرعوا فاللي واحده فيها حتى 200 300، وكي يعودوا يدخلينها مثلا العام باه تورد تجي من الجهه الغربيه وتخرج من الجهه الشرقيه من الصباح للعشوة. كانت ثروه حيوانيه نقول لك واقيلا تكفي الجزائر كاع ذاك الوقت. يا اخي نزيدك ثاني في الموسم الزراعي هذا نتاع يزرعوا في الارض. زنينه كانت الإدريسية كما نقولوا الاطراف تاعها فايت 20 بيضر. البيضر هو النادر، فايت 20 بيضر.
وكيجملوا المحصول هذاك يجملوا في هذا النوادر. راك عارف كي يجملوا المحصول هذاك يهبطوا الميزان ويعشروا به، الميزان يعشروا به، فهمت؟ العشور يخرج بالميزان يخرج. وكانت الناس كي تدي ذيك الغله اخرى تديها باه كما نقولوا باه العوله نتاعها نتاع العام نتاع الفاميليا نتاعها، واللي بقات تبيعها في السوق العادي، واللي بقات الاخرى تديها للدوله، تبيعها للدوله ذاك الوقت. ذاك الفلاح هو اللي الفلاح يعطي لها، الفلاح يعاني للدوله. لا مش اعانات، تشري عليه. ايوا تشري عليه. ونتذكر اصحاب زنينه ذاك الوقت كان تاع التخزين تاع الدوله كان في السوق الاولى، كان في السوق الاولى يقولوا له الدوك، راهم نحوه في الفلان. كان هذاك الدوك يجملوا فيه الشعير ويجملوا فيه القمح، ومن بعدها يدوهم الولايات اخرى. زيد كانت الحلفه، الغطاء النباتي الادريسي، ذاك الحلفه ما تلقاش والو. غطاء الحلفه ذاك تاع الادريسيه يعني حاجه اخرى. كانوا يقلعوا ينحوا في هذيك الحلفه ويدوا فيها للماشينه للقطار، والحلفه نتاعنا تروح للقطار تعقب لفرنسا. وكانت هذه جوي هذه كامله هكي تعود عاقب الحلفه، كانت جبال ينحوا فيها جبال وما تقدرش. كانت كما نقولوا منصب رزق للناس. هذه نهضر لك على جزئيه. وكانت السله الغذائيه نتاع زنينه، قلت لك السله الغذائيه نتاع زنينه ينتجوها من بلادهم، فهمت؟ الخضره كذلك من البساتين، يعني كانت احنا حويجات قليله تجي. ثانيا اسمها قلت لك كما قلت لك الثروه الحيوانيه هذه كان كما نقولوا اللبن هذا فايض، اللبن، الدهان ما كاينش يتباع كاع، الدهان، اللحم كان حتى ذاك الوقت نقولوا احنا 100 دولار الكيلو. كانت البيضه 2 دولار، يعني يقارن بيناتهم. يعني ال 100 دولار ديك تجيب لك 50 بيضه، 50 بيضه بهر هضرك طيح لك ب 70,000، طيح لك ب 70,000. كان 70,000 نقولوا بهذا الدرهم هذاك، وزادك راه في 200,000 اللحم. 200 صح. يعني كانت الادريسيه حاجه اخرى. نزيد لك ثاني مثلا المهم الادريسيه الحرف كمان، الحرف ثاني كانت الحرف منتشره، الزيقه معمره الحرف منتشره. وذاك الوقت كنا بنا خارجين من الاستعمار، كما نقولوا احنا الجزائر ذاك الوقت لسه تبني في روحها، الدوله لسه تبني في الهياكل تاعها. كان الشعب لاباس عليه ذاك الوقت، زيد كاش مواضيع وكانت شواله عندنا بكري، شواله تويزه في كل الميادين، مش تويزه في الحصاد فقط. حتى البلاد كانوا ذاك الوقت كما نقولوا ملي يجي الصيف كان عندنا واحد الشاحنه البلديه كانت اللون تاعها احمر ذاك الوقت، وعندها مضخه من اللور. تبدا كي يجي علامه الصيف تبدا تبخ في البلاد. حنا كنا دراري صغار نجرو وراها وتبخ البلاد، ما تبقى لا حشره لا كذا. ويكي من بعد يطلب رئيس البلديه قال مثلنا الناس قدوه تنظف، حمله تنظيف وتجيير. بعد سمانه البلاد بيضاء، قال عندنا مناسبه وطنيه، كانت تروح الوطنيه بكري، قال مناسبه وطنيه تلقى العلامات كامل في فوق المنازل تاع الناس، كامل الناس عندها العلامات. هذه الثقافه هذه تقريبا في الوقت تاعنا قلت، ما كانش ذاك. مؤخرا كان رئيس البلديه ثاني نهضر واحد يهضر هضره الحق، رئيس البلديه اعلن باللي حمله النظافه في المدينه، لكن لا حياه لمن تنادي. طلب من الجمعيات، طلب من ذيك، بصح ما كان حتى حاجه. زيد اخرى كانت حنا النفايات هذه ما عندناش في السبعينات، كانت قليله. قول لي كيفاش؟ كانت النفايات قليله، نزهه كانت حتى الناس تربي المواشي في منازلها. هذيك الخضره اللي تجيبها من برا كي تنقيها كي ينقوا هذيك الخضره يعطوها الحيوانات. والحيوانات بهذوك يعني كي نقولوا المخلفات تاع الحيوانات هذيك تقعد في هذاك الاسطبل عامين تتخمر، ومن بعدها يديروها اسمده. كان عندنا وقيله 2 كراويل حشاك، لا 2 عربات تاع الخيول هذون اللي على مره يدوا هذه الصلاحه. وكانت حتى كي يدوا هذيك المكان نتاع الصلاحه هذاك كان مسمي باسماء هذا الناس، زوبيت فلان.
كانوا عندهم عربات وينظفوا بها البلاد من يعني كانت حضاره الادريسيه. زين. كاين تعليق نقراوه مدام راه المباشر. قوادر محمد المسعود: الحاج البشير ربي يحفظه ويبارك فيه، نعم الرجل ويعول عليه في اي حاجه تاع خير. شنو اورونج مات ربي يطول في عمره ان شاء الله. زكي بن عسلون: اجمل جار عمي البشير الله يحفظه ان شاء الله. صلاح مسكين: اسمع عمي البشير ودير في راسك شنو دير راسك ربي يحفظك ان شاء الله. كحول طاقه بنور طاقه ايه طاقه بنقول اسمع عمي البشير محسوبيه ايه خلاص ايه عرفتوا كحول موح ايوه شبيبي. احكي لنا على السوق الاسبوعيه. السوق الاسبوعي كيف كانت منظمه؟ مش السوق الاسبوعي السوق الاسبوعي كان منظم وكان كما راه خلوفي. جيت خلوفي وجيت مخيطين في كان كيحطوا القواطين هذوك مثلث، القواطين المثلث هذيك كانوا بيض الباش هذوك. كان القيطون الاول للتالي على رتم واحد ويحطوا السلعه نتاعهم على رتم واحد. وكانوا بكري كانت ثاني الناس تصنع من الحلفه وتصنع من النخيل، كانت اليد العامله، كانت اليد الحرفيه. كانوا يصنعوا هذوك الحصاير، يصنعوا الاقفاف. القفه ذاك الوقت القفه كان عاد دورها كبير. كان القفه كما نقولوا عندها لونين: القفه العاديه للناس العاديين والقفه المزركشه للناس المترفين. وكاين الناس تعود رايحه ترفد القفوف تاعها، تروح القفوف هذيك تديه القفوف تاعها وتجي فيها مصر. لا بد يدي قفه. لا هاد الساشيات ما كانش، هذا العماير ما كانش يدي القفه نتاعو للسوق. قال السوق اصبح دير القفه نتاعو مستور قاضي صالح كل شيء. القفه هذيك كما قلت لك القفه كان مزركشاء والعاديه ذيك العادي. وكان السوق منظم. كانت الحرف تاع الحرف هذيك سواء كانت في الاخشاب والله كانت في الحلفه والله في الحديد في الذهب في كل شيء. فكرتني ثاني في الحرفه نتاع الذهب هذه. كانوا عندنا 10 معالم هنايا الله يبارك يخدموا الفضه ويخدموا الذهب ويخدموا القصدير ويخدموا الزانك ويصلحوا السلاح الصيد هذاك. يصلحوا سلاح الصيد هذا. كان مش ممنوع ذاك الفتره؟ لا كان مش ممنوع وكان تصليح عادي محسوب. كان تصليح للصيد الصلاح كان مش ممنوع. يعني كانت حضاره الادريسيه هذه. قلت لك 10 حوانيت كانوا في الادريسيه هذه حضاره الادريسيه. تاع المعادن هذه نزيدك هذه قلت لك يبيعوا هذوك الحلفه اللي مخدومه من الحلفه، مخدومه من جلد النخل من هذوك فهمت، يخدموا كل فلان. يعني كان شيء منظم. تلقى الدواجن وحدهم، تلقى نتاع القلم وحده ونتاع الكتان وحده. فهمت. كانت حتى الناس في السوق كانوا في بعض واحد الركاين ثم الناس تحجب في ذاك الفتره في جواه كما نقولوا الربيع. يجي الحجام في السوق ويحجم الناس. فيه الطبيب في كل شيء. هذا كان اللي يقلع الضرسه ثاني فيه، كان اللي كذا الطب البديل هذا كل شيء كان فيه. كان عندنا ثاني كما نقولوا هذاك اللي يدير الحلقه المداح نصائح تنظروا الناس تستنى فيه بفارق الصبر باه يكمل الحلقه اللي شاف هذاك الوقت، يكمل هذاك الفلان. كان عندنا البراح كان دور كبير عنده. البراح كان حميده البراح. لا احنا ما نهضرش على الاشخاص. كان عندنا البراح، الاشخاص ما نجبدهمش. معليش كان البراح هذا عنده دور كبير. اللي راحت له حاجه اللي كذا البلديه تبعثه على حاجه لقاح على حاجه، يعني كان عنده دور كبير. وكان عنده هذاك مكبر الصوت. هذاك مكبر الصوت عنده. كانت حضاره بمعنى كلمه. لا جماعه رانا نحكوا لك احسن من هذا الوقت. رانا نحكوا على زنينه. هذه الامور هذه كانت في زنينه. نزيدك ثاني في وسائل المعرفه، في وسائل المعرفه والتلفزيون الاتصال. ذاك في وسائل الاتصال والفلان. حتى يقولوا راها كانت كاينه اميه. هي الاميه كاينه ولكن الناس بها متعلقه بالديانه تاعها، متعلقه بعقيدتها. العقيده هذه كما نقولوا تقاليدهم،
التقاليد والعادات هذه مستنبطه من العقيده. من العقيده كانت الناس كاع فاهمه، تلقاه ما يقراش صح فاهم ان هذا الدين يهدي التي اقوم. كانت الناس فاهمه يعني كما نقولوا كسب المعرفه. ونهضر لك على اسمه تاع الاتصال هذا، كان المذياع لعب دور. كانت الناس كانوا ناس سياسيين بكري، كانوا كبار سياسيين. خلال المذياع برك سمع من المذياع تلقى داير المحطه نتاع لندن العربيه ذيك، والله داير كذا يسمع